البعض يسميه القريص والبعض يعرفه بالقراص. القريص هو فعلا نبات يتسبب بالحكة، وكأن أحدا قرصنا إذا ما تم لمسه. ومع أن القراص يلسع عند لمسه، إلا أن له العديد من الفوائد الصحية. ويباع القريص في الأسواق على شكل أوراق جافة وعلى شكل شاي وكبسولات. عند لمس نبتة القريص كما هو معلوم تفرز سائلا أسيديا، فنشعر بتعقيص يجبرنا على الحكاك، كما ينتابنا إحساس بالألم. فهذا التقريص يساعد في تنشيط الدورة الدموية. قديما عندما كان الأطفال يلعبون في البراري ويتعرضون للسعات القريص يهرعون إلينا باكين من الألم، كنا نخفف عنهم قائلين: افرحوا ولن تصابوا مستقبلا بالروماتيزم. منذ القدم كان للقريص منزلة كبيرة عند الفلاسفة والأطباء العرب، عرفوا فوائده العديدة وأدخلوه في كثير من وصفاتهم. وقبل أن نتعرف على هذه الفوائد فضلا وليس أمرا، ادعمونا بإعجاب للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يساعدنا كثيرا. شاهد هذا الفيديو حتى النهاية وشاركه مع أصدقائك ليستفيد الجميع. تابعونا. فوائد عشبة القريص: يستخدم شاي القريص لعلاج مشاكل المعدة والأمعاء والغدد، فهو يساعد على تنظيم مستوى السكر في الدم والشفاء من حرقة المعدة والقرحة، والتخفيف من تهيج القولون العصبي ووقف الإسهال. كما يدخل القريص في علاج الكبد والمرارة وأورام الطحال، ويستخدم أيضا كمضاد للفيروسات والسموم والبكتيريا الضارة. ولأن القريص يحتوي على مواد مضادة للحساسية، فإنه يستخدم للحد من مشاكل حساسية الربيع والجهاز التنفسي بشكل عام، إذ يفضل شرب شاي القريص لفترات طويلة لا تقل عن شهر إلى 3 أشهر، وله دور فعال بتخفيف السعال ومعالجة مشاكل ضيق التنفس. تدخل جذور عشبة القريص في علاج مشاكل البروستاتا المتضخمة، والتي تؤدي إلى صعوبة في التبول وحصر في البول، حيث تثبت الكثير من الدراسات أثر جذوره في علاج هذه المشكلة، بالإضافة إلى مشاكل الجهاز البولي الأخرى مثل حصوات الكلى والمثانة العصبية والتبول الليلي والتبول المصحوب بحرقة أو ألم واحتباس السوائل في الجسم. تعد عشبة القريص من المواد القابضة والموقفة للنزيف، حيث تستعمل في علاج غزارة الطمس، وكذلك يستخدم مسحوقها لوقف نزيف الدم من الأنف أو الرعاف ووقف نزيف القولون التقرحي. عرف القريص منذ القدم كمحفز جنسي، فكان ينصح بأخذ باقة من القريص ولسع الرجال في المناطق الحميمية لزيادة الطاقة الجنسية. ويروى أن المزارعين الذين يتعرضون بشكل دائم للسعات القريص لديهم قدرات جنسية فائقة، وهو من العلاجات لمشاكل الخصوبة. تعالج عشبة القريص أمراض الروماتيزم من خلال وضعها في حوض الاستحمام بما يعادل 400 جرام من شاي القريص وماء ساخن، ويتم استخدامها عن طريق أخذ حمام كامل للجسم والبقاء فيه مدة ساعة كاملة، ثم تدليك الجسم بزيت النعناع البري وزيت القريص. كذلك يستخدم زيت القريص في حد ذاته لتهدئة آلام المفاصل والعظام، ويعمل أيضا على زيادة إدرار البول وتنقية الدم، مما يقي الجسم من مخاطر النقرس. توقف هذه العشبة تساقط الشعر وتمنع ظهور القشرة فيه، وذلك باستخدام شاي القريص لغسيل الشعر وتدليكه جيدا. وقد لوحظ تحسنا في الشعر من ناحية إضفاء النعومة والحيوية له. أما على صعيد البشرة فهو يحافظ على نضارة البشرة وجعلها أكثر شبابا، ويعمل على تأخير ظهور التجاعيد ويفتح مسام البشرة وينقيها ويكسبها نضارة ورائحة عطرية ذكية. كذلك يساعد في علاج الأكزيما. هناك الكثير من الأعشاب الطبيعية التي خلقها الله لنا لكي نستفيد منها، والقريص أحدها، فهو يعمل على تقوية جهاز المناعة لدى الإنسان، ما يقلل من الإصابة بأمراض عديدة وخاصة الأمراض السرطانية. ينصح بتناول منقوع عشبة القريص عند الشعور بنقص نسبة الحديد في الدم. طريقة تحضير منقوع عشبة القريص: نسكب الماء المغلي على النبات المغسل جيدا سواء كان أخضر أو مجففا في إبريق للشاي ونغطيه. التغطية في هذه الحالة ضرورية لأنها تحفظ المواد الفعالة وتمنع تبخرها.
نتركه في البراد لمدة 10 إلى 15 دقيقة لتتفاعل المواد مع المياه، ثم نسكب المحتوى في كوب، ويمكن تحليته بقليل من السكر أو العسل، مع العلم أن الشاي المحضر من القريص خال من مادة الكافيين. تزداد فاعلية هذا الشاي أو النقيع إذا حضر من نباتات القريص الصغيرة الندية في الربيع أو في نهاية الخريف عند ظهور البراعم. كما بإمكاننا عصر نبتة القريص الطازجة بالخلاط حتى تذوب تماما وتشرب محلاة، أو نضيف إليها البابونج أو النعناع ليصبح طعمها مستصاغا عند الحاجة. أما عن أضرار استخدام هذه العشبة، فينصح باستشارة الطبيب قبل البدء بأي علاج يدخل القريص في تركيبه، وخاصة لمن يعانون من انخفاض ضغط الدم. دمتم سالمين، ومع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.